الخلق العظيم يكشف عن عظمة خالقه، وهذه قاعدة عامة أن العظمة تعرف من الإنجازات. كلما كانت الإنجازات عظيمة كان الصانع عظيما أيضا. لاحظوا مثلا الإنسان هو أعظم مخلوقات الله تبارك وتعالى، أعظم من خلق، أشرف من خلق هو الإنسان، وصنعه يمر في أعقد مراحل الصنع. لا توجد صناعة كما في صناعة الإنسان، دقيقة في قوانينها وطويلة في مراحلها. الله عز وجل صنع الإنسان بيده بقدرته، صنع روحه أولا. هذه الروح التي ينفخها فيه تمر بمراحل طويلة في عالم قبل الدنيا حتى تكتمل في خصائصها وملكاتها. تمر بعالم الأظلة، أولا تكون ظلال، ثم تكون شبحا، ثم تصبح روحا، ثم تدخل في عالم الذر. هذه مراحل تطويها الروح الإنسانية في العالم العلوي حتى تكتمل وتتهيأ للنزول إلى البدن. وفي كل مرحلة من هذه المراحل قوانين وقواعد وأحداث ووقائع تمر بها الأرواح حتى تكتمل. في تكوينه البدني الله عز وجل يجعله نطفة في الأصلاب، ثم هذه النطفة تتقلب في الأصلاب منذ زمان آدم إلى والده الذي أنجبه، من صلب إلى صلب، من ظهر إلى ظهر. تتنقل هذه النطفة عبر الأصلاب المختلفة على مدى الزمان، على طول الزمان، حتى توضع في الرحم. في الرحم يكون كائن مجهري لا يرى بالعيون المجردة، لابد وأن يعرض إلى أجهزة تكبره مئات أو آلاف المرات حتى يرى هذا الإنسان. ثم يبدأ بالنمو والتكامل، يمر بمراحل النطفة ثم العلقة ثم المضغة إلى فترة 4 شهور حتى يكتمل بدنه البشري. إذا اكتمل البدن البشري تحل فيه الروح الإنسانية، الروح التي اكتملت في العالم العلوي تتهيأ لحلولها في البدن بعد اكتماله. فإذا ملكات الروح تمر بمراحل طويلة حتى تكتمل، والبدن أيضا يستغرق ربما آلاف السنوات، من صلب إلى صلب، من ظهر إلى ظهر، حتى يودع في الرحم. في الرحم هم يمر بمراحل تكوينية معقدة دقيقة حتى يكتمل البدن. حينئذ تدخل فيه الروح، تنفخ فيه الروح، الروح الإنسانية، يصير إنسان عظيم بمعنى الكلمة في كل جوانبه. لاحظوا مثلا القرآن الكريم هكذا يتحدث عن هذه القضية. يقول عز وجل: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. طين، تراب ممزوج بماء. هذا التراب الذي يقلبه الهواء يمينا وشمالا لا قيمة له، لا اعتبار له. خلقنا الإنسان من سلالة من طين. هي هذه في نفسها عظمة كبيرة في الخلق. الطين الذي لا حس له، لا حركة له، لا شعور له، يتطاير بالهواء وتسحقه الأقدام، يصير بدن للبشر.
هل قد هذا البشر هم يهتم بهذا البدن وينظمه ويعتني به ويحافظ على صحته؟ أصله شنو؟ تراب، سلالة من طين، هذا منشأه. الآية تقول ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، يعني الرحم. هذا القرار المكين وحده يحتاج إلى مجلس واحد يتحدث عنه، شنو هذا القرار المكين وشنو من أعاجيب في تكوينه. ثم خلقنا، لاحظوا تتكرر هاي المفردة، ثم خلقنا. مو الطبيعة هي اللي تسوي الأشياء، إرادة الله هي التي تفعل. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة. هاي هنا هم الفاء لها فرد أهمية، إذا أكو أطباء في علم الولادات والأجنة ينتبهون لهاي المسألة. في الجملة الأولى يقول ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة، بعد مو ثم، فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما. هذا العظم اللي هو بناء الإنسان، هيكل الإنسان، من علقة. هاي العلقة تصير عظام، فكسونا العظام لحما. زين، هذا لهنا مراحل التكامل البدني للإنسان. تكامل البدن في 4 شهور، صار بدن بشر. ثم أنشأناه خلقا آخر. إذن هذا الخلق الثاني غير الخلق الأول. الخلق الأول يتعلق بالبدن، الخلق الثاني مو يتعلق بالروح. الروح مكونة، صايرة، مهيئة في العالم العلوي، مرت بعوالمها ال4 وتهيأت للنزول إلى عالم الدنيا. بعد شنو أنشأناه خلقا آخر؟ حلت الروح في البدن، صار فرد شيء مركب من بدن ومن روح. ازدوج هذان، الروح مع البدن. أنشأناه خلقا آخر. مو الطبيعة، مو القوانين الفيزيائية. هذا جهل البشر يخليه هالشكل، يغفل عن هذه الآيات وهذه العظمة في التدبير وفي الخلق. ثم بعد أن طوت هذه المراحل التكوينية، تكوين البدن وتكوين الروح، في هذا التكوين بعد أن أنشأه خلقا آخر، الله عز وجل بجلالته وعظمته يصف خلقه هذا بأنه مبارك وهو أحسن الخالقين. فتبارك الله أحسن الخالقين. الملفت أن خلق يعني تقدير. في مراحل تكوين البدن قال خلقه، ولكن حينما اندمجت الروح بالبدن قال أنشأ. هاي كلها بها إشارات علمية واقعية لحقيقة التكوين. الخلق يعني التقدير. تقدير، وين هذا التقدير؟ في البدن. الواقع الخارجي والعلم هم هكذا يؤكد. تلاحظون أنتم تكوين بدن الإنسان ضمن مقاسات وتقديرات دقيقة وصحيحة. مليارات الخلايا مخلوق منها بدن الإنسان. عنده عينان، كل عين هي بها كذا من الخلايا. عنده أنف، عنده أسنان، عنده سامعة، عنده شعور، عاطفة. كل هذه الخلايا تعمل مع بعضها في نظام دقيق متوازن، لا اختلال فيه، لا اضطراب فيه، لا نزاع فيه. كل يؤدي وظيفته بالشكل الصحيح الكامل. يخلق الإنسان له عينان، وحدة تشبه الثانية، ما تصير وحدة كبيرة ووحدة صغيرة. أسنانه متناسقة، آذانه متناسقة، كل شيء فيه، عظامه، أطرافه. خلق يعني تقدير ضمن مقاسات.
ولكن حينما تحل الروح في البدن بعد ما سماه خلق، سماه إنشاء، لأن الإنشاء يعني الإحداث بالتربية. مع التربية إيش وقت الإنسان يحتاج إلى تربية؟ بوجوده الروحي يحتاج إلى تربية، بروحه يحتاج إلى تربية. الملكات الروحية تحتاج إلى تربية وتهذيب. فتلاحظون الدقة اللي الباري عز وجل يستعملها في هذا البيان.